التحاقكم بنا. إذا مستمعينا، اليوم سنتحدث عن مادة تعتبر من أساسيات الحياة اليومية في تغذية الإنسان، ألا وهي الخبز. نعم الخبز، لأنه يعتبر من الأغذية النشوية المهمة لجميع أفراد المجتمع، سواء الفقراء أو الأغنياء، طبعا الصغار والكبار. ومنه أنواع عديدة في الشكل والصنع، وهو مصنع من دقيق القمح، الخبز الأبيض، الخبز الأسمر، إلى آخره. نحن اليوم سنتعرف على النوع الصحي والنوع المفيد صحيا طبعا لكل أفراد المجتمع. لماذا يجب أن نأكل الخبز الأسمر؟ وكذلك هناك معلومات أخرى نتمنى بأن تكون مفيدة للجميع. وأولا اسمحوا لي أن أرحب كالعادة بالأستاذ نبيل عياشي، اختصاصي في علم الحمية والتغذية. صباح الخير أستاذ نبيل عياشي. صباح الخير أستاذة سعيدة، وصباح الخير السادة المستمعين، وجمعة مباركة عليك والطاقم التقني والمستمعين ديال إذاعة ميدي 1 راديو. وعليك كذلك بالصحة والعافية إن شاء الله. شكرا. إذا أول سؤال يمكن أن يطرح طبعا أستاذ نبيل عياشي بالنسبة للخبز، فكما هو معروف الكل ينصح بالخبز الأسمر أو الخبز الكامل أو الخبز بالنخالة، فترى هل هناك فرق بين أنواع الخبز؟ نعم. هناك فرق. هناك فرق اكيد، هناك. اكيد هناك فرق. فرق شاسع. انا بغي نعرف الفرق، ما هو هذا الفرق؟ نعم، فالفرق اولا يعني باش الناس يفهموا قبل ما نوصلوا للقيمة الغذائية ديال الخبز، فتنتحدثوا على انواع عديدة من الخبز. والان بعض المخبزات اللي صبحات تتهتم بهذه المسالة ديال الخبز، صبحنا تنشوفوا يعني انهم تكتبوا انواع كثيرة من الخبز، pain aux céréales، يعني الخبز بالحبوب، او لا le pain à l'ancienne. حنا غنشوفوا شنو تعني، يعني ال pain اللي مصايب بطريقة قديمة الا بغينا نديروا الترجمه. نعم، بطريقة تقليديه. وكاين le pain d'orge، كاين le pain complet، وكاين le pain blanc، يعني كاين الخبز ديال الشعير وكاين الخبز الكامل وكاين الخبز الابيض. هذاك الخبز ديال الشعير هو le pain d'orge، يعني اللي مصايب بالشعير، هذه ما تناقشوهاش وغنشوفوا من بعد القيمة الغذائية ديالو. كاين le pain complet او الخبز الاسمر. الكامل. نعم، الخبز الكامل او الاسمر. نعم، يعني هذه جوج المصطلحات اللي تطلقوا عليه، هو عندهم نفس المعنى، يعني الخبز الكامل ولا الخبز الاسمر. انا افضل الاسم ديال الخبز الكامل ومن بعد نشوفوا علاش. فهو الخبز اللي تيدار بالنخاله ديالو، يعني تنطحنوا الزرع، ما تنغربلوش. تنحيدولوش النخاله. اولا تنغربلو بالغليظ. الغربال الغليظ تتبقى النخاله. هو من الاحسن انه ما يتغربلش الطحين، فهذا هو اللي تيتعجن تيعطينا الخبز الكامل او الخبز الاسمر. بعد كاين الخبز الغير الكامل او الخبز الابيض، اللي هو في ادنى مراتب يعني الترتيب ديال الخبز، اللي هو ما يمكنناش نصنفوه من القيمة الغذائية مع جوج الانواع ديال الخبز. يعني هو كيجي في اسفل اللائحه. انا بالنسبة لي ما تيدخلش اصلا في اللائحه. اذا احسن ما ناكلوش. يعني بالنسبة لي انا الخبز، يعني باش نقارنوا، لان من تنكونوا تنقارنوا بعض الامور اللي عندها نفس بعض النقاط الايجابية. انا بالنسبة لي الخبز الابيض ما يمكنليش نقارنوا مع الخبز الكامل. ما كاينش. او نقارنوا، ما كاينش مجال المقارنه، او نقارنوا مع الخبز ديال الشعير، يعني غذائيا ما كاينش هناك مجال للمقارنه. كاين من بعد الخبز يعني ديال اللي تيتزاد له بعض الحبوب، حنا نشوفوا من بعد شنو هي الحبوب اللي يمكن نزيدو. وكاين الخبز à l'ancienne، اللي هو او لا الخبز اللي تيتصايب بالخميره البلديه، اللي للاسف ما بقاش. حنا غادي نشوفوا الفرق. نعم، وحنا غنشوفوا الفرق اللي كاين ما بين هاد جوج الانواع ديال الخبز، يعني الخبز اللي مصايب بالخميره البلدية والخبز اللي مصايب بالخميره عاديه. يعني كاين فرق كبير وفرق شاسع بين انواع الخبز، فما بالك بخبز اللي مصايب بخبز كامل مصايب بالخميره البلدية وخبز ابيض مصايب بالخميره العاديه، فاكيد لا مجال للمقارنه بيناتهم. والناس خصهم يعرفوا بان الخبز، يعني حتى نعرفوا انه تشكل واحد المادة غذائية مهمة وعندها دورها في المجتمع المغربي وعندها قيمتها في المجتمع المغربي في المائدة المغربية، فهذه نقطة إيجابية ماشي سلبية، لأن للأسف الأغلبية ديال الناس صبحوا تيعتبروا بأن وجود الخبز في المائدة نقطة سلبية. هي نقطة إيجابية بواحد الشكل كبير جدا. الحمد لله اللي كاين الخبز عند المغاربة في المائدة، الحمد لله اللي كاين الخبز داخل في العادات الغذائية ديالنا، لأن الخبز القيمة الغذائية ديالو هو أفضل من بعض الأغذية اللي صبحت للأسف داخلة على المجتمع المغربي. وللأسف أنا ما تنعممش، ولكن تنقول الأغلبية صبحوا تعوضوا المادة الخبز ببعض المنتوجات اللي هي داخلة. فالمشكل عندنا هو التقليد الأعمى. التقليد الاعمى للغرب او التقليد الاعمى للاوروبيين. احنا نحاول ما امكن دائما اسقاط نفس المعلومات الاوروبية على المجتمع المغربي، وهذا خطا. يجب اسقاط المعلومات الصالحه، المعلومات اللي يمكن انها تفيد. اما المعلومات الخاطئه، المعلومات التي لا تتماشى والنظام المغربي، لا يجب اسقاطها. نعطيك مثال، فاوروبا مثلا استهلاكهم للخبز هو استهلاك ضئيل، ولكن ما خصناش نسقطوا هاد العادة على المجتمع المغربي. علاش؟ لان ماشي نفس البيئه، ماشي نفس الاصول، ماشي نفس الحركه، ماشي نفس القيمة الغذائية ديال المنتوجات الاخرى. هما ربما تيتناولوا كمية قليله من الخبز، ولكن يتناولون كميات كبيرة من منتوجات اخرى. نعم، وربما اسمح لي استاذ نبيل العياشي، ربما يمكن حتى الخبز الثمن ديالو في اوروبا، دول اخرى، راه غالي بالنسبة لنا حنايا. يمكن هذا يكون السبب انهم ما كيقدروش ياخذوا. نعم، كاين هذا. الحمد لله احنا ماشي. الحمد لله. غير هما كاين بعض الناس مثلا تيمشيو لاوروبا، ينبهرون بكل ما تقدمه اوروبا ومستعدون نفسيا لتقبل كل ما هو اوروبي، وهذا خطا. ليس كل ما هو اوروبي او غربي مفيد. هو مفيد وصحيح وصحي. بالعكس، انا خصوصا فيما يخص تخصصي، يعني والجانب ديال علم التغذيه، فبالعكس فاوروبا يستفيدون من النصائح الغذائية ديالنا حنا كبحر ابيض متوسط وكمغاربه وكعرب وكافارقه. فملي تنشوفوا بان الان الاوروبيون ينصحون بتناول الخضر والفواكه، لانهم راوا بان الخضر والفواكه ديال البحر الابيض المتوسط او بشكل عام هي مفيده. فالاوروبيون لا يتناولون كميات كبيرة من الخبز، ولكن يتناولون كميات كبيرة من الحليب والمشروبات الحليبيه. فاحنا ما يمكنناش، انا الفكرة اللي بغيت نوصل هو الناس ما يبقاوش ياخذوا بعض الاراء وبعض الافكار الاجنبية الغذائية ويسقطوها على المائدة المغربيه. لا مجال للمقارنه، يعني ماشي نفس النظام الغذائي، ماشي نفس العادات الغذائيه، ماشي نفس السلوكات الغذائيه، ماشي حتى نفس البرامج اليوميه. لهذا فما نبقاوش كل ما شفناه في اوروبا نقولوا راه جيد ونسقطوه على المائدة المغربيه. اذا خصنا ناكلوا الخبز. خصنا ناكلوا الخبز بالعكس بشكل يومي، ومرتين او ثلاث مرات في اليوم. علاش؟ يعني ما هي الفوائد الغذائية لهذا الخبز هذا؟ نعم، فالخبز يعني اولا خصنا نفرقوا، حنا قلنا قبيلة بان كاين فرق ما بين الخبز الكامل والخبز الكامل او الاسمر. نعم، والخبز ديال الشعير والخبز الابيض. فإلا جينا بغينا نتحدثوا على الخبز يعني الكامل او الخبز ديال الشعير، هو اعلى قيمة غذائية، هو الخبز ديال الشعير هو اعلاها قيمة غذائية، ولكن في المرتبة الاولى، ولا تيجي في المرتبة الاولى. المرتبة الثانية تيجي الخبز الكامل اللي فيه النخاله. فالخبز هو يعني كغذاء هو يعتبر بين الاغذية اللي تجيب لنا جوج المكونات غذائية طاقية رئيسية. فالكل تعرف بان الخبز يحتوي على نشويات بنسبة تتراوح ما بين 45 حتى 55% على حسب المناطق، على حسب الزراعه، على حسب مجموعة ديال الامور. فهذه النقطة الاولى، النشويات. النقطة الثانية هي البروتينات، تقريبا ما بين 7 حتى 8% ديال البروتينات اللي تلقاوها في الخبز، واللي هي بروتينات نباتيه، هو ما فيش دهنيات. فهاد المسالة هذه كاينه نشويات وبروتينات. هاد المسالة ديال النشويات وبروتينات يمكن نلقاوها في الخبز الكامل، يمكن نلقاوها في الخبز ديال الشعير، يمكن نلقاوها في الخبز الابيض، ماشي مشكل. اذا فين كاين المشكل وفين كاين الفرق؟ المشكل اللي كاين والفرق اللي كاين خصوصا في الاملاح المعدنية، في الفيتامينات وفي الالياف الغذائية. فالخبز الكامل يحتوي تقريبا على 7% ديال الالياف الغذائية. اشنو تعني هذا باش نفسر اكثر؟ الاحتياجات ديالنا من الالياف الغذائية هي تقريبا 25 غرام في اليوم. فمنين تناخذ 100 غرام ديال الخبز فيها 7 غرام، يعني الا خديت 200 300 غرام ديال الخبز يعني تقريبا غنسد الاحتياجات ديالي في الالياف الغذائية. شنو تعني؟ الا خديت 100 غرام في الفطور، 100 غرام في الغداء، 100 غرام في العشاء، باش الناس يفهموا شحال هي 100 غرام، هي نص كوميره ولا نص خبزه ديال الحانوت. باش نعطيو القياس، الخبزة ديال 22 ولا 24 اللي معروفة، اللي معروفة، الخبزة النص ديالها هو 100 غرام، حيت الخبزة normalement فيها 200 غرام. نعم. فالا خديت نص في الفطور، نص في الغداء، نص في العشاء، غنجيب تقريبا غنسد الاحتياجات ديالي من الالياف الغذائية. يعني شوف هذه القيمة الغذائية، في حين ان الناس الان دراسات في المغرب تتبين على ان المغاربة ما تيفوتوش 15 غرام ديال الالياف الغذائية في اليوم، في حين اننا حنا محتاجين 25 غرام. اشنو تدير هذه الالياف الغذائية؟ هذه الالياف الغذائية عندها دور في الوقاية من الامراض السرطانية، خصوصا سرطانات ديال الجهاز الهضمي، عندها دور الوقاية من المشكل ديال القبض، عندها تساعد في التنقيص من نسبه الكوليسترول، وتتساعد في انزال نسبه السكر في الدم. علاش حنا تنصحوا بالخبز الكامل المصاب بداء السكري ماشي بالخبز الابيض، في حين ان الخبز الكامل يحتوي على السكريات اكثر من الخبز الابيض؟ الخبز الكامل فيه 55% السكريات، الخبز الابيض فيه غير 50%، ولكن الخبز الكامل فيه الياف غذائية غيهبط لي نسبه السكر، الخبز الابيض ما فيهش، وبالتالي غيطلع لي نسبه السكر. فهذه راجعه للطبيعة، الكمية الالياف الغذائية اللي كاينه في هذا الخبز الكامل. بالاضافة لهذا، فملي تنهضروا على الخبز، هو يعتبر مصدر مهم ديال الفيتامينات وديال الاملاح المعدنيه. ما هي هذه الفيتامينات والاملاح المعدنية اللي تلقاوها اذا في الخبز، طبعا الخبز الكامل والخبز ديال الشعير، استاذ نبيل عياشي؟ اولا كاين هناك الفيتامينات المجموعة باء، وهذه الفيتامينات المجموعة باء عندها علاقة مباشرة مع الخلايا الدماغيه، هي فيتامينات ديال الخلايا الدماغيه. الخبز الكامل او الخبز ديال الشعير فيه مغنيسيوم، فيه بوتاسيوم، فيه فوسفور، فيه الكالسيوم، فيه نسبة مهمة من الحديد. يعني هادشي كله كاين في الفيتامينات في الخبز الكامل ولا في الخبز الاسمر. في حين اننا ملي تنجيو نشوفوا الخبز الابيض، اشنو تلقاو في الخبز الابيض؟ فالخبز الابيض عندنا تقريبا تينقص فيه تقريبا 80% من فيتامينات B1 اللي تتنقص. يعني الفرق ما بين الخبز الكامل والخبز الابيض تقريبا 80% ديال الفيتامين B1، تقريبا 90% ديال الفيتامين B9 اللي هو l'acide folique، 100% ديال الفيتامين E تتمشي. ما كاين اللي يمكن نلقاو فيتامين E في الخبز الاسمر، ولكن ما كايناش في الخبز الابيض. بالاضافة الى 80% اللي تتمشي ديال الحديد وديال المغنيسيوم، بالاضافة المنغنيز، بالاضافة الى املاح معدنية اخرى. اشنو تعني هذا؟ تعني بان الاستهلاك ديال الخبز الابيض هو فقط من اجل ملء البطن. فعلا لا مقارنه. لا مقارنه، لان ملي تنوصلوا ان كاين هناك، لان يمكننا نتقبلوا واحد الفرق ما بين جوج ديال الاغذية ديال 10%، ديال 20%، ديال 30%، ماشي مشكل. ملي تنوصلوا ل 80% و 90%، وهذا شنو تعني اختي سعيده؟ لان النقطة هي مهمة وخاصة المستمعين يفهموا هذه المسالة هذه. هذا اشنو تعني؟ تعني لان الخبز انا تنستهلك واحد 300 ولا 400 غرام في اليوم، فالاستهلاك ل 300 ولا 400 غرام في اليوم يعني غيعطيني فرق كبير جدا على مدى السنوات فيما يخص الفيتامينات والاملاح المعدنيه. فملي غنهضر مثلا على فيتامين E او لا غنهضر على المغنيسيوم، يعني استهلاكي المغنيسيوم بشكل يومي من الخبز الكامل وعدم استهلاك المغنيسيوم اللي كاين في الخبز الابيض اللي هو اصلا ما فيهش، هذا تيعطي فرق. داكشي علاش كنا تنقولوا علاش الناس شحال هادي تيعيشوا بزاف بكل سهوله، يعني علاش يبقاو بصحتهم بزاف؟ لان انا عطيتك مثال غير فيما يخص الخبز الكامل. فتخيل معايا شخصان، جوج الاشخاص، واحد تياخذ الخبز الكامل وواحد عايش بالخبز الابيض، فاكيد يعني من بعد واحد 20 سنة ولا 30 سنة غيبان الفرق، لان ما نشوفوهاش حنا الان في 100 غرام. على المدى البعيد. على المدى البعيد، لان في كل 100 غرام عندنا فرق ديال 80%، وحنا غاديين، يعني شخصان اذا كان واحد تياخذ الخبز الكامل وواحد تياخذ الخبز الابيض، فاكيد ان مع مرور السنين، بعد 20 سنه، 30 سنه، واحد غيبان عنده اعراض الشيخوخة قبل من الشخص اللي تيتناول الخبز الكامل. داكشي علاش الناس شحال هادي ما كانش عندهم التوتر بشكل كبير، ما كانوش تينساو. يعني تقدر السيدة ولا الشخص وصل لواحد السن ديال 100 سنة ولا 110 سنوات وباقي عاقل على السنوات القديمة وباقي تركز. علاش؟ لان الجسم ديالو ما كان عايش بواحد الاكتفاء الذاتي فيما يخص الفيتامينات والاملاح المعدنيه. الان عندنا مشكل هو ان هذا الخبز، داكشي علاش قلت انا الحمد لله ان كاين الخبز عند المغاربه، لان باش نسدوا به هذه الاحتياجات. الان الخبز اللي يمكننا نعتمدوا عليه كمصدر رئيسي لهذه المكونات الغذائيه، للاسف اصبحنا نستهلك خبز ما غنقولش غير صالح للاكل، لا، ولكن خبز اللي تيجيب لنا فقط نشويات وبروتينات. وحنا قلنا، يعني حنا قلنا من خلال اذاعة ميدي 1، قلنا في العديد من الحلقات ان المشكل الان ما بقاش مشكل نشويات وبروتينات، المشكل الان هو مشكل فيتامينات واملاح معدنيه. فشنو غيخسر هذا السيد ولا شنو غتخسر هذه السيدة الا زادت واحد شوية ديال النخاله في الخبز ديالها، او حتى الا بغات تشري؟ لان الاغلبية الناس يقول لك هذاك الخبز غالي على الاخر. واش شحال زايد عليه؟ حنا دابا نمشيو لابعد الحدود، زايد عليه شحال؟ 4 ريال، 10 ريال، درهم. الصحة راه ما تتسواش درهم. راه تجي la constipation، تيبغي يحط فلوسه باش ما يبقاش عنده مشكل ال constipation، في حين ان ال constipation يمكننا نعالجوها بمشكل ديال الخبز. فهنا الخبز شحال غياخذ انسان ديال الخبز في اليوم، شخص واحد؟ هذا هو المشكل، لان الناس ما تيردوش لهذا البال هذه المسالة هذه. فاولا انا بعدا ما تنشجع الناس انهم يبقاو يعجنوا في الدار، يعني هذه المسالة الاولى. ولكن الا كان المشكل الوقت ما كاينش وكان وكان وكان، فعلى الاقل الا مشاو يشريو الخبز الكامل. اذا هذا هو اللي كان السؤال ديالي استاذ نبيل العياشي، يعني ملي كنتكلموا على الخبز اللي الكامل او الخبز ديال الزرع، اول حاجة ملي كندخلوا المخبزات كنشوفوا يعني واش هذاك الخبز مفيد. اكيد مفيد. يعني شوف الخبز الكامل، انا نقدر نقول لك الخبز الكامل ولا الخبز ديال الشعير راه تيدخل في العلاج ديال الكوليسترول. اذا عنده وقاية من عنده وقاية حتى في العلاج، حتى في العلاج. الناس اللي تيعانيوا من ارتفاع في الكوليسترول خاصهم ياكلوا الخبز الكامل لانه غني بالالياف الغذائية، والالياف الغذائية تتهبط نسبه الكوليسترول. انا بطبيعة الحال باش الناس نتفاهموا من دابا، انا تنهضر على الخبز اللي ما مضيفاش له السكر وما مضيفاش له، لان التعريف ديال الخبز هذا هو علاش طرحت السؤال، واش هذاك الخبز اللي في المخبزات حنا متاكدين منه واش ما فيهش اضافات، ما فيهش سكر مثلا؟ هنا تنوليو في الغش، لان التعريف ديال الخبز اشنو هو؟ الخبز هو عبارة عن دقيق والماء خميره وملحه، هذا خبز. داكشي علاش ملي تمشي للمخبزه تيكون داير الخبز، حاطو الخبز العادي ما تيكون كاتب عليه والو، ولكن الخبز اللي بلا ملحة راه تيكون كاتب عليه sans sel. علاش؟ حيت هذاك ما داخلش في التعريفه الاصلية ديال الخبز. يعني ملي تنبدل تيكون عندي واحد المنتوج وبغيت نبدلو خاصني نكتبها عليه. يعني ملي تيكون عندي الياغورت عادي ما تنكتب عليه والو، ولكن عندي ياغورت 0% خاصني نكتب عليه بانه 0%. علاش؟ لان التعريفه ديال الياغورت هو هذا، فتيولي عندي الاخر مختلف على العادي. فنفس الشيء بالنسبة للخبز. فين بغيت نوصل؟ ان هاد المخابز نتمنى يكونوا تيسمعونا الان، وانا ما تنعممش لان كاين بعض المخابز اللي تحترموا نفسهم. فهاد المخابز اللي تيديروا السكر في الخبز يتقيوا الله السكر، وكيديروا محسنات ديال الخبز، لان كنشوفوا ديك الخبز اللي محمر، ديك الخبز اللي ماشي طبيعي ابدا ولا يكون طبيعي. خاصهم يفهموا وخاصهم يعرفوا بان باضافتهم للسكر راه تيخرجوا على الصحة ديال شحال من واحد، بان باضافتهم للسكر راه تيقدروا بعض الاحيان، راه هذاك الخبز بالسكر يقدر يؤدي بالوفاة ديال المصاب بداء السكري. اشنو ذنب المصاب بداء السكري يتناول الخبز بالسكر؟ لان اخر حاجة يتصورها الشخص ان الخبز فيه السكر، وما يمكنلكش تعرف كيفاش واش فيه السكر ولا ما فيهش السكر. فمصاب بداء السكري غياخذ الخبز فيه السكر غيطلع له السكر 3 ولا 4 الغرامات، فإلا ما كانش قريب للمستشفى ولا ما عندوش الدواء ديالو راه يقدر هذا يؤدي ليه الوفاة. مع العلم ان داك الشخص داك المصاب يمكن كيواظب على العلاج ديالو طبعا، وكيقول كناخذ الخبز الكامل، ولكن هذه مسائل كتطلع ما كيعرفش بانها من الخبز كاين السكر. هذه مسائل اختي السيدة تنعيشوها يوميا مع المصاب بداء السكري. يعني تيجي المصاب بداء السكري دائما طالع له السكر مورا الماكلة. فبعض الاحيان ملي تنحبسوه تنقولوا له ما تبقاش تاخذ الخبز ديال الزنقة، خذ الخبز ديال البيت ديالك او لا بدل المخبزه، عاد تيتقاد السكر. يعني اشنو ذنبه هو؟ اشنو ذنبه انه يمشي؟ علاش باش هذاك مول المخبزه يكون عنده واحد الربح ديال اصلا هو غش، ما ربي ما غيرزقش فيه البركة لا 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 على المدى القريب ولا المتوسط ولا البعيد. يعني من غشنا فليس منا، هذه من جهة. فالناس يعني الله يجازيكم بخير، انا عندي طلب الله يجازيكم بخير، يعني ارباب المخابز اللي تسمعونا الان ولا الناس اللي تيخدموا في المخبزات ولا ولا ولا، فالله يجازيكم بخير. انا تناكد على جوج الحوايج فيما يخص الخبز، يعني عدم اضافه السكر، هذه النقطة اللي هي رئيسية والنقطة اللي هي ضرورية، وتم يعني تناقشات في البرلمان وطرحها الوزير الى اخره، ورغم ذلك لا زالوا يعني المخابز، بعض المخابز يعني غاديين في هذا الاتجاه للاسف. الله يهديهم الله يهديهم الله يهديهم، لان راه تنعاود نقولها راكم تتكرفصوا على شحال من شخص، راه ماشي غير المصاب بداء السكري، المصاب بداء السكري، المصاب بثلاثي الجليسيريد، الاصابة بثلاثي الجليسيريد اللي هما les triglycérides راه تيرتفعوا عن طريق تناول السكريات بشكل كبير. شنو ذنبه هو يمشي يشري الخبز تصدق واكل السكر؟ الناس اللي تيديروا بعض الادوية بحال les corticoïdes حتى هما تيكون هذا السكر تيشكل ضرر عليهم، حتى بالنسبة للاشخاص العاديين. بالنسبة للوقايه يعني يوميا تاكل خبز السكر بطبيعة الحال مضر بالنسبة للصحة ديالهم. فهذه النقطة الاولى. النقطة الثانية هو فيما يخص الجانب ديال النظافة، لان للاسف هذه نقطة فقط بين قوسين، غنفتح القوسين. للأسف الطريقة ديالنا ديال شراء الخبز هي طريقة سيئة جدا. أنا ما تنعممش، ولكن كاين بعض المخابز يحترموا هذه المسألة. نعم. ولكن كيف يعقل أن شخص يدخل باش يشري خبزة وحدة تيختار في الخبز، خصو يقلب 10 الخبزات باش يشري خبزة وحدة. نعم. حيت المشكل اللي كاين في الخبز هو أن ديك الخبز راه ما غيعاودش يطيب من بعد، لأن البكتيريا اللي غتلصق فيه راه ما غتموتش، حيت التسممات الغذائية بعض الاحيان تقدر تجينا من الخبز، لان الشخص النهار كامل هو خارج البيت، يدو موسخه عامرة بكتيريا وعامره جراثيم، وتيدخل وتيقلب 10 الخبزات باش يشري وحده. فهنا خاص المخابز او الناس البقالة او الناس اللي تيبيعوا الخبز. خاصهم يفهموا بان هذاك الخبز تتكون واحد الشخص هو اللي تيكون معين باش يعطي الخبز، وتيدير واحد الليغا على يدو وتيهز هذيك الخبزة وتعطيها للشخص. اما باش اللي جاي يبقى يلعب في الخبز، كاين نقطة اخرى هنا، نداء موجه للمسؤولين. كيف يعقل؟ يعني تنبقاو نشوفوا ان كاين هناك، انا ما تنعممش ولكن كاينين وتنشوفوهم، تتلقى ناس عندهم سيارات عادية وعندهم دراجات نارية عادية غير مؤهلة باش انها تهز مادة غذائية، وغادي يهز الخبز في الشارع وماشي بها في الشارع، والدخان كله تيدخل في هذيك الخبز، وهو اصلا ما الحالة ديالو ماشي نقيه، ما لابس شي حاجة نقية باش ما غيوصلش البكتيريا لهذيك الخبز، وتيحط تيلوح هذاك الخبز بواحد الطريقة، وهزو اصلا في واحد السيارة اللي هي بعض الاحيان تكون وسخه. فهذا يمكن ماشي يوصلها اما المطاعم ولا شي بلاصة اخرى. بعض الاحيان الخيريات، بعض الاحيان المدارس، الاطفال، بعض الاحيان المستشفيات، مجموعة ديال الامور، واخا غتكون موجهة للاستهلاك ديال البيوت. هذا خطر، وهذه مسؤوليتنا حنا كاملين كمستهلكين. نعم، كمستهلك خصنا نردوا البال، وملي نمشي خصنا نقاطعوا. voilà، خصك ملي تمشي وتشوف شي واحد يقاطعوا الاماكن، يعني نمشي عند البقال خاصني نوجه له الخبز اللي كتباع خاصني نقولها له الصابون ومحطوطه بعض الاحيان معريه. الناس خاصهم يعرفوا يهضروا مع البقال، اسيدي هذيك الخبز غطيها، الا ما غيغطيهاش خصني نوصل الرسالة للجار ديالي ونقول له ما ودي راه ما غنبقاوش نشريو الخبز من عندك السيد تيغطي لنا الخبز. بالفعل، لان راه هذه راه صحة الانسان. راه هذا هو المشكل عندنا اختي سعيده، هو اننا ما تنعطيوش قيمة للصحة ديالنا. راه التسمم الغذائي يقدر يجي للطفل، راه يقدر يخربق له الحياة ديالو. يعني هذا فالتسممات الغذائية الناس تيظنوا بانهم تيجيو فقط غير من بعض المأكولات، لا، راه يقدر يجي من الخبز. يقدر الشخص النهار كامل هو خدام، لان كاين اللي تيكون خدام في الزنقة، كاين اللي تيكون خدام في المستشفى، كاين اللي خدام ما عرفتش شنو صباغ، كاين اللي خدام في البناء، كاين اللي خدام، ويجي ويقلب الخبزة هذا ويعاود يحطها ويجي واحد اخر يزيد باش ياكلها. اذا المسؤولية على الجميع، كل واحد كيتحمل مسؤوليته من المكان ديالو، المستهلك يتحمل مسؤوليته، هو الاول، هو الاول. اذا بالتاكيد هناك معلومات اخرى وفوائد مهمة للخبز سنتعرف عليها في الجزء الثاني. استاذ نبيل العياشي، بعد عناوين اخبار ظاهره، كنتمناو المستمعين ديالنا يكونوا دائما معنا في الاستماع. الى اللقاء. إذا عدنا معكم مستمعينا، وطبعا دائما نقاشنا حول مادة من الأساسيات الحياة اليومية في تغذية الإنسان وهو الخبز. أستاذ نبيل العياشي، تعرفنا بأن الخبز المفيد للصحة هو الخبز الكامل أو الخبز اللي بالنخالة أو الخبز ديال الشعير. عرفنا بأن خصنا ناخذ بعين الاعتبار بزاف ديال النقاط اللي كتكون داخلة في الصحة وفي الفوائد ديال هذا الخبز اللي نستافدوا منه. كذلك عرفنا بأنه يمكن يكون وقاية من بعض الأمراض، ولكن هو المتهم الأول كذلك أستاذ نبيل العياشي بالنسبة في زيادة الوزن. نعم، للأسف. علاش للأسف؟ لأن ما كاينش علاقة ما بين استهلاك الخبز وزيادة الوزن، ما كايناش علاقة، لأن خصهم يفهموا هذه المسألة هذه. كيف يعقل أننا تنتهموا الخبز وما تنتهموش الشيبس؟ كيف يعقل أننا تنتهموا الخبز وما تنتهموش الزبدة؟ كيف يعقل أننا تنتهموا الخبز ولا نتهم المربى؟ كيف يعقل أننا نتهم الخبز ولا نتهم المأكولات المقلية في الزيت؟ واللائحة طويلة. فنعطيك مثال بسيط جدا، 100 غرام الخبز تجيب لنا 250 سعره حرارية تقريبا، 100 غرام ديال الشيبس تجيب لي 500 سعره حراريه، ال double ديالها. 100 غرام ديال البطاطا مقلية تقريبا 450 سعره حراريه. يعني شكون اللي تيغلط في هذه الحاله؟ واش الخبز او لا الشيبس؟ واش الخبز ولا الفريت؟ كنسمع بان الخبز كتغمس في المرقه. بالعكس، heureusement للمغاربة عندنا المرقه. المرقه تعتبر من بين اهم اغذيه الناس. انا تنقول للمغاربة كلوا المرقه، غمسوا في المرقه. علاش؟ نعم، لماذا؟ حيت شوف راه اذكى شعب هم المغاربه. انا تنهضر وتنتحمل مسؤوليتي في هذه. انا تنهضر بعدا على الجانب الغذائي، انا الجانب الغذائي تنهضر فيه، لان عرفتي هذه المسالة ديال المرق اختي سعيده، هذه المسألة المرق هي تعتبر بين الأمور الصحية المفيدة العلمية، داكشي اللي بغيتي في مجال التغذية. المرق شنو هو؟ المرق هو عبارة عن ماء يخرج من الخضر، عبارة عن زيت يتم إضافته إلى الطاجين. ولكن أبعد من هذا، فالمرق لأن ملي تيكون عندي الخضرة وتنديرها طيب، حنا غنهضروا على الطاجين، تيخرج الماء من الخضر. ملي غيخرج الماء غيولي التركيز خارج الخضر اقل من التركيز داخل الخضر، وبالتالي شنو غيوقع؟ ديك الاملاح المعدنية اللي كاينه داخل الخضر غتخرج وغتبع الماء. باش يكون هناك توازن فيما يخص التركيز ديال الاملاح المعدنية داخل وخارج الخضر. اشنو بغيت نقصد بهذا الشيء هذا؟ هو ان المرق غني بالاملاح المعدنيه، يعني ملي تنغمس تيكون ديك الاملاح المعدنية تناكلها ما تتلاحش، والاملاح المعدنية ما تتمشيش مع الحراره. غنستافدوا منها. غنستافدوا منها، ولكن كتبقى في الطريقة ديال تحضير الطاجين. بطبيعه الحال هذا موضوع اخر، بما نرجعوا لطرق الطهي ان شاء الله، نرجعوا لطرق الطهي. فباش نجاوب على السؤال، علاقة الخبز بالسمنه ما كاينش هناك. شوف، في جميع الامور الشيء اذا زاد عن حده انقلب الى ضده، que ce soit في الحليب، que ce soit في الزيت، que ce soit في الزبده، que ce soit في ال confiture، في جميع الامور، في اللحم، فاش ما كان. راه الفيتامينات، راه قلنا راه الاكثار من الفيتامينات يسبب السرطانات. راه ال vitamine C الا تزادت عن حدها راه مسمومه، elle est toxique. فالخبز الا غناخذ 100 غرام ديالي في الفطور، 100 غرام في الغداء و100 غرام في العشاء، او لا 100 غرام في الفطور و100 غرام في العشاء، الا ما كنتش غنتغدى راه ما غيغلظنيش، هو بالعكس يساهم في الوقاية من مشكلة السمنه. لحظه، استاذ نبيل العياشي، كيفاش نفهموا بان الخبز كيساعد على انقاص الوزن او هو من العوامل الوقاية من السمنه؟ كيف ذلك؟ هو ان الخبز ملي تناخذه في الفطور، الا كليت الخبز هو عبارة عن سكريات معقده، ما غيجيني الجوع حتى 12 ولا الوحده. الا ما كليتش الخبز في الفطور غيجيني الجوع ساعتين من بعد، وبتما خصني ناكل شي حاجة اخرى ونبقى كل ساعة تن grignoter. ال grignotage هو المشكل اللي كاين. اما باش نبقاو نتهموا الخبز بانه من الاغذية التي تسبب زيادة في الوزن هذا خطا. الناس اللي تياكلوا خمسة ستة خبزات في النهار شحال غيغلظوا، اما الا غياكل خبزه ولا خبزه ونص راه ما غاديش يغلظوا. ربما غير توضيح الان بالنسبة دائما للخبز مع الريجيم، قضية ديال الريجيم، كنوجدوا بان بعض الاشخاص كيتبعوا واحد الحمية او ريجيم وكياخذوا الخبز لكن كيشويوها، كيقولوا بان كيف هذا خطا، هذا خطا. يقدر يكون العكس. هذا ما خصوش، الخبز ما خصوش يتشوى. علاش؟ لان ملي تن griller le pain grillé، اشنو هو؟ هو عبارة عن الخبز مجفف بلا ما. كنشفوه. تنشفوه، فتولي التركيز السكريات اكبر. ربما كناكلو كثر. بطبيعة الحال تناكلو كثر، تناكلو كثر. علاش؟ لان باش نشبعو تولي خصني كمية كبيره. علاش؟ لان ما بقاش فيه الماء، وبالتالي ملي تيوصل المعدة تياخذ مكان صغير، ما تياخذش مكان كبير. فالخبز خاصو يتخاد بشكل عادي. يمكن نسخنوه شوية مثلا. ولكن ما يتغرياش، pas pain grillé. ما يتحمرش. نهائيا. اذا المعلومة كنظن خصها توصل من بعض الاشخاص، خصوصا المصابين بداء السكري، يعني تيتناولوا le pain grillé بزاف، وهذا خطا، خاصهم يتناولوا الخبز العادي. بالنسبة لديك التراكم ديال الدهون اللي كتكون في البطن، وربما راجع الخبز الابيض ماشي الاسمر. هو الخبز الابيض يجب التفادي ديالو. مرة نهائيا. نهائيا الخبز الابيض، انا قلت لك ما ندخلوش حتى في المقارنة مع الخبز الابيض. شكون فقط استاذ نبيل، اسمح لي استاذ نبيل العياشي، المرضى اللي ما خصهمش ياخذوا الخبز الكامل؟ نعم، هنا تكون هناك بعض الامراض، خصوصا القصور الكلوي، ما خصهمش يتناولوا الخبز الكامل ولا الخبز الشعير لان فيه البوتاسيوم. انا بغيت نشير لواحد المساله، هذاك الخبز الابيض التسمية ديالو هي تسميه غير صحيحه. الا كان هذاك تيتسمى الخبز الكامل، الاخر خصو يتسمى خبز غير كامل. ناقص. نعم ناقص. تعطاتو الاسم ديال الخبز الابيض علاش؟ باش يلعبوا على الجانب الذهني ديال المستهلك، لان المستهلك في باله كل ما هو لون ابيض راه هو مفيد بالنسبة للصحة. يعني جيد. فقط. اما هو تيشهيم اللي كيكون. هو نعم، هو الاسم ديالو هو خبز غير كامل لانه فعلا غير كامل. الا شافوه غير كامل كلشي غيتجنبه. هنا كاين بحال هذاك الشيء اللي تيقولوا هنا جانب نفسي، يعني شخص الا كان دايز ولقى فيه واحد المحل مكتوبة فيه الا شاركتي هنا عندك 50% تربح، ومحل اخر مكتوبة فيه الا شاركتي معنا عندك 50% غتخسر، فهي نفس ال pourcentage ديال باش تربح، ولكن نفسيا غتمشي لهذاك اللي فيه غتربح، ماشي غتمشي. فنفس الشيء، فبالنسبه للخبز خاصنا نمشيو للخبز الكامل، ما نمشيوش نقلبوا على الخبز الاخر. يعني ملي كنقولوا الكامل بالنخاله باش يفهمونا المستمعين ديالنا. الخبز بالنخاله ديالو. اذا كاين استاذ نبيل العياشي بعض الاضافات اللي كتضاف للخبز، كنوجدوا اللي كيضيف له مثلا جنجلان، الكركاع، الزبيب. نعم، الزيتون، الزيتون، الزريعه، بزاف ديال الزنجلان، السانوج، زريعه الكتان، حبه حلاوه. هذه كلها هذه خاصها تضاف للخبز. هذه شحال هذه كانوا العيالات تيتفننوا في الخبز باضافة هذه الحبوب هذه، لان علاش؟ ممكن اننا نبعدوا ما نضيفوش الملحة للخبز ديالنا، فالا ما ضفناش الملحة للخبز ديالنا، لان الخبز هو يعتبر من بين الاغذية الغنية بالبوتاسيوم، وبالتالي فهو تيهبط من la tension. الا زدنا فيه الملحة ما غيلعبش هذا الدور هذا. فشنو تنقترحوا على الناس؟ انهم يزيدوا الزنجلان. او يزيدوا السانوج، ولا يزيدوا الكمون، ولا يزيدوا زريعه الكتان، ولا يزيدوا الزريعه ديالنا، الزريعه ديال نوار الشمس. نعم، ديال نوار الشمس. يزيدوا مجموع الزبيب كما قلتي. علاش؟ لان باضافتنا لهاد الحبوب ولا بهاد الاغذية هذه مع الخبز غادي نبدلوا، نحيدوا ديك المذاق ديال المساسه، ما يبقاش يجي مسوس، غندرقوا ديك المذاق، يولي مستساغ، يولي عنده مذاق. وبالاضافة لهذيك الحبوب، يعني انا تنصح الناس باش انهم يعجنوا الخبز ديالهم، ماشي كميات كبيره، هي معلقه صغيرة اليوم، معلقه صغيرة ديال الكمون، غدا معلقه صغيرة ديال الزنجلان، بعد غدا معلقه، ولا يديروا مثلا معلقه صغيرة مخلطه ديالهم بجوج. علاش؟ لان هذه الحبوب تزيد ترفع من القيمة الغذائية ديال الخبز، وغنستافدوا كذلك، غنستافدوا اكثر. غنتزاد الياف غذائية اكثر، وغتزاد املاح معدنية اكثر. فهنا داكشي علاش قلت في الاول ان الاستهلاك ديال الخبز خاصنا ناخذوه بالشكل الايجابي ماشي بالشكل السلبي. خاصنا ناخذوه بطريقة ايجابية ماشي بطريقة سلبية. ما نبقاوش نشوفوا راه الخبز تيغلط، لا، الخبز راه ما تيغلطش، ولكن خاصنا نضيفوا له امور اخرى ونضيفوا له اغذيه اخرى ومواد غذائية اخرى باش تزاد تكبر القيمة الغذائية ديال الخبز. نعم، اذا ما كرهناش الان تعرفوا على افضل طريقه باش نصنعوا هذا الخبز باش نستافدوا منه. افضل طريقه واحسن طريقه c'est هو اضافه، هو استهلاك الخبز او لا نحضروا الخبز بالخميره بلديه. عطينا الطريقة باش نذكر المستمعين ديالنا. ديال الخميره بلديه، خصنا نديروا مسابقة على هذه الخميره بلديه. في الحلقة ربما خصوها. هادشي راه هذه امور اللي هي الحقيقة تتخلع شي شويه، لان للاسف. نعم. لان للاسف الاغلبية ديال الناس، انا ما تنعممش، ولكن الاغلبية ديال الناس، انا نقول الناس ماشي العيالات، لان حتى الرجال خصهم يكونوا عارفين هذه المساله. صبحنا تنسمحوا في العادات الغذائية ديالنا للاسف، يعني بكل صراحه. فمؤخرا يعني كانت عندي محاضرة في احدى المدن المغربيه، وداخل القاعة يعني بقينا تنهضروا وتجبدات هذه النقطة هذه وطرحنا سؤال. يعني كان هناك عدد لا باس به من الفتيات، وطرحنا سؤال: شكون اللي تتعرف طيب رفيسه؟ قاعة كانت فيها 150 تقريبا ديال الناس، فجوج البنات اللي هزوا صبعهم. منين طرحنا السؤال شكون اللي تيعرف يطيب بيتزا ولا الكغاتان ولا tarte au citron، فالاغلبيه ديال البنات هزوا صبعهم. فهذه يعني هذا للاسف، يعني هذا للاسف يضر، انا شخصيا تضرني هذا الشيء هذا. علاش؟ لان كيف يعقل لان هاد البنات هادو اليوم يعني غيتزوجوا ان شاء الله وغيعطيو من بعد الاجيال، ففاقد الشيء لا يعطيه. الا كانت البنت اليوم ما عرفاش توجد رفيسه، فمن بعد 10 سنين، 20 عام، ملي غتزوج غتعلم ولدها ولا البنت، ما يمكنش تعلموا رفيسه لان هي اصلا ما عارفاش. فواش بغينا حنا بقى يجي واحد اخر من اوروبا يعلمنا رفيسه كيفاش نديروا ليها؟ فهنا تيولي مشكل، لان المشكل اننا اصبحنا يعني بصدد فقدان الاطباق الغذائية المغربية اللي هي تعتبر وتعد من بين احسن الاطباق عالميا. فالرفيسه هي داخله في الاطباق الغذائية المهمه، كسكسو كذلك، الطاجين كذلك. فالان للاسف صبحنا نعرفوا نوجدوا البيتزا، نعرفوا نوجدوا الكغاتان، نعرفوا نوجدوا tarte au citron، نعرفوا نوجدوا forêt noire، ولكن مسمن ما غنعرفوش نوجدوه، بغرير ما غنعرفوش نوجدوه، باش نفتلو كسكسو ما غنعرفوش نفتلوه. فهنا هذا مشكل، يعني هذا بكل صراحه، يعني هذا مشكل غذائيا. فعلاش؟ لماذا لا؟ لماذا لا؟ علاش ان الفتاة تدوز في الكوزينة 3 السوايع باش pour réussir mille-feuille، وما تدوزش في الكوزينة 3 السوايع pour réussir كسكسو مفتول؟ انا تنظن ان المغربيات الحمد لله ما محتاجينش شي واحد يعلمهم كيفاش يطيبوا. المغربيات الحمد لله عارفين يطيبوا. كفانا من ادخال اطباق غربية للمغرب، كفانا من ادخال اطباق اجنبية للعادات الغذائية المغربيه. مضرة بالصحه. مضرة بالصحة 100%. يعني احنا يجب تشجيع اولا المنتوج المغربي، هذه النقطة الاولى. ثانيا الاطباق المغربيه، ثانيا اطباق كما قلتي اختي سعيدة هي مفيدة بالنسبة للصحة ديال الانسان. فكفانا من هذه الخزعبلات ديال الخبز يزيد بالسمنه، الخبز تيدير، الخبز تيدير. لا، هذا خطا. الخبز الا درنا فيه السكر تيولي مشكل، الخبز ابيض مشكل، اما الخبز العادي فهو راه ماشي مشكل. والناس يحاولوا ما امكن انهم خصهم يفهموا هذه المسالة ويدوزوها الناس في البيوت ديالهم. وكيف ما شرتي قبيله، اضافه مجموعة ديال الحبوب واضافه بعض الاغذية الى الخبز، هذه نقطة جيده. اذا كيفاش نصيبوا الخبز؟ نرجعوا للخميره. نعم، الخميره بلديه. فالخميره بلديه، خصنا نعرفوا بان الخبز هو فيه واحد المادة اللي سميتها l'acide phytique. الخبز العادي اللي مصايب الخميره العاديه، هاد l'acide phytique il empêche l'absorption ديال بزاف ديال الاملاح المعدنيه، يعني تيمنع على الامتصاص ديال مجموعة الاملاح المعدنية على راسها الكالسيوم. في حين ان ملي تنديروا الخبز بالخميره بلديه، اشنو تيوقع؟ الخميره بلديه تتعطينا واحد الانزيم اللي سميتو la phytase. هاد ال phytase اشنو تيدير هاد الانزيم؟ تيهرس لي هذاك l'acide phytique اللي كاين في الخبز، وبالتالي ما تيبقاش، وبالتالي تنستنفع ما امكن من الاملاح المعدنية اللي كاينه في الجسم الخبز. كيمتص داك النسبة اللي هي عاليه. فداك الشيء علاش قلت ان الخبز اللي مصايب بالخميره بلديه وخبز كامل افضل من خبز ابيض مصايب بالخميره عاديه. يعني الناس يحاولوا الان، فالخميره بلديه كيفاش نوجدوها؟ فالخميره بلديه سهلة جدا، ما كاينش مسهل منها. هو ان السيدة ملي تعجن تتهز واحد شوية ديال هذيك العجينه، تديرو في واحد الطاسه ولا تتخبعو في شي حاجة وتتخليه حتى اليوم الموالي. في اليوم الموالي تتهز النص ديال هذيك العجينه، تتسمى اللي رباتها، تتهز النص من هذيك العجينة اللي خبات في هذيك الطاسه، تتعجن بها وحتى تتسالي العجينة ديالها، وتتعاود تهز شوية وتلصقوا لهذيك اللي كانت بقات من البارح. يعني كل خطره كتاخذ شويه. النص وتزيد عليها النص من العجينة اللي عجنات. الا بغات انها الخميره تعطيها تطلع بالزربه، في هذيك 24 ساعة اللي تتخبيها تدير معاها واحد الطريف ديال التفاح ولا طريف ديال التمار ولا طريف ديال الزبيب. حاجة حلوه. حلوة طبيعية. باش تتخمر دغيا، تتفيرمونطا دغيا. وهذه هي الخميره البلديه. كاين اللي تيدير معاها الفول، كاين اللي تيدير معاها، فماشي مشكل. وهذه هي الخميره البلديه. اسهل ما يكون. اسهل ما يكون. دابا تقول شي وحده شنو هي الخميره البلديه، غتبقى تخلع. عاد جبر الله خصها المقادير. وهي سهلة سهله. اذا ما كاينش اسهل. ما كاينش اسهل منها. الطحين نديرو فيه الماء ونربيوه. صافي. ليه نبداو؟ الغد ليه تنحيدو النص، نعجنو به. ملي تنساليو العجينة تنحيدو النص شوية من ديك العجينة وتنديرو عاوتاني الخميره. وهكذا على التوالي. وهكذا صافي. اذا سهلة سهلة جدا. ربما الخبز اللي غادي تعجن بالخميره البلدية غيطلب وقت اكثر باش انه يخمر، ولكن ماشي مشكل. وكتكون فيه واحد المذاق خاص. داكشي ملي غيكون فيه مذاق خاص اللي هو انا تنفضل هذاك المذاق. فالمذاق اللي هو جيد، واضافه الزبيب مثلا ولا اضافه الزيتون ولا اضافه مثلا الزريعه ولا اضافه الزنجلان غيزيد من المذاق الخبز. على داكشي هو اغلى انواع ديال الخبز في اوروبا. نعم. ودابا المشكل ان يقدر مثلا شخص في المغرب ما ياكلش هذا الخبز هذا، ومنين يمشي لاوروبا ويحطوه له يقول لهم بنين، في حين هو اصله مغربي. هذاك الخبز غادي من المغرب، يعني الاصل ديال الفكرة هي فكرة مغربية. لهذا فالناس خصهم، يعني خصنا نردوا البال بحال هذه النقاط هذه، لان بكل صراحة يعني صبحنا تنفقدوا هذه العادات الغذائية المغربية اللي هي تنعاود نسطر كيف ما قلتي اختي سعيده، هي عادات غذائية جيده. هي عادات غذائية صحية. اذا بعد ما نعجنوا الخبز ديالنا، ما هي احسن وافضل طريقه باش نطبخوا؟ يعني النضج ديال الخبز او الفرن المناسب باش يطيب فيه هذا الخبز باش يكون دائما صحي، يعني لان كاين اللي كيوجدوه في الدار كيفضل انه هو انا غنرجع، نعم، انا غنرجع نقول لك ونأكد على ان المغاربة يعني من اذكى الشعوب. شوف الفران كيفاش كان تيتصايب. الفران المغربي في البوادي كشنو كان فيه؟ عندك فين تعجن، عندك فين كاين العافيه، فين تحط الخبزه، ولكن تتلقى على حسب الفرارن كاين اللي مثقوب من الجنب، كاين اللي مثقوب من الوسط، من الفوق. في الفوق. باش تيخرج هذاك الدخان، لان هذاك الدخان هو فيه مواد اللي هي سامه. الا بقات داخل غيمصها الخبز وغناكلوها. شوف الفران الغازي اللي كاين الان في البيوت، الفران اللي هو مسدود، وهذاك الدخان فين يمشي؟ كيبقى تما. تيبقى تما، تياكلوا الخبز. لهذا فيا اما انا تنشجع الرجوع الى الفران ديال الخشب ديال الحومه. ديال الحومه اللي كان قديم شي. احسن حاجه. اذا مازالين باقيين كنظن. للاسف ما بقاوش. اولا الناس يديروا في الفران الكهربائي، فران ديال الضوء افضل من الفران ديال البوطه. افضل، لان هذاك الفران ديال البوطه محبوس مسدود، ما الدخان ما عندوش فين يمشي. الدخان il est absorbé، هذيك la fumée elle est absorbée par le pain. هذاك الخبز تيمص هذاك الدخان، وبالتالي فحنا تناكلوه. اما الا كان الفران الكهربائي فما فيهش دخان، وبالتالي فهو افضل. انا ما تنهضرش على ال micro-ondes، تنهضر على الفران. الفران الكهربائي. الكهربائي اللي تستعمل. الا كان الناس يقدروا يخرجوا يطيبوا في الفران على برا. افضل واحسن. احسن شيء. علاش؟ لان اولا الخشب ديال العود، ثانيا هذاك الدخان يعني تيخرج على برا وتيمشي هذاك الدخان، فما خصناش حنا ندخلوه للجسم ديالنا. وكاينه طريقه اخرى كنطيبوه في المقله فوق العافيه. مزيان. مزيان. المطلوع. مزيان مزيان، افضل من الفران، حيت الفران ديال الغاز هو مسدود، يعني تتخشي الخبزة تتخرجها حتى تطيب. اما بالنسبة للفران ديال مثلا في المقله كيف ما قلتي المطلوع فمزيان جيد، يعني ان الدخان تيخرج ما تيبقى، ما عندوش على اتصال مباشر مع الخبز. طيب، اذا كذلك استاذ نبيل العياشي، ما نغفلوش بان الام كتحير بالنسبة للطفل ديالها فوقاش تعطيه الخبز. واش توا ضروري اننا نعطيوها الخبز الكامل؟ نعم، لا، شوف يا شوف اختي سعيده. تقريبا. هي قاعدة خصنا ناخذها. الخبز الابيض. هو خبز دخيل في الجانب الغذائي. شي خبز ابيض راه زايد زواق. اذا نساوه، نحاولوا اننا نساوه. يعني الناس خصهم يولفوا انهم منين بداو يهضروا على الخبز يهضروا على الخبز الكامل، حيت دابا المشكل اللي ولا عندنا الاساس هو الخبز الابيض، الاستثناء هو الخبز الكامل. هذا خطا، خاص يولي عندنا العكس، خاص يولي عندنا الاساس هو الخبز الكامل والاستثناء هو الخبز الابيض. والحمد لله الان الخبز الكامل موجود، سواء في المخبزات، سواء في هذوك النساء اللي هما مساكن تيبيعوا الخبز في الشارع، خصنا نشجعوهم حتى هما، لان تتعجن الخبز كامل وتتعجنوا بالنخاله وتعجنوا وتوجدوا وتصايبوا وتوجدوا لك تجيبوا لك تبيعوا. فيعني حاجة وحده خصنا نردوا البال انه يكون مغطي. النظافه في جميع الحالات خص تكون النظافه. فالاستهلاك ديال الخبز الناس خصهم يعرفوا بانهم خصهم يعوضوا في اقرب وقت ممكن وبشكل نهائي الخبز الابيض بالخبز الكامل. بلا نقاش. شيء على الاقل غير يقرصوا النخاله في الخبز. شتي الا ما بغاوش يعجنوه بنخالته غير يقرصوها فيه، تزيد غير معلقه ديال الزنجلان، تزيد غير معلقه ديال الصانوج، تزيد غير معلقه ديال زريعه الكتان، معلقه ديال الكمون اللي بغات، وتعجن الخبز ديالها في البيت ديالها. يعني من الافضل من الاحسن، comme ça غنكونوا مهنيين بان ما فيه لا سكر ولا هم يحزنون. طيب، اذا يعني مع الاطفال؟ الاطفال ممكن، يعني ممكن ابتداء من 7 شهور 8 شهور ممكن نعطيو طريف الخبز، خصنا نردوا البال انهم ما يوحلوش. لان شحال هذه كانوا استاذ نبيل العيشي كيقولوا عطي الطريف الخبز للاطفال باش يقووا لهم السنينات. حنا غنرجعوا دابا نقولوا بانه المغاربة من اذكى شعوب العالم. علاش؟ واش عرفتي دابا يديروا في اوروبا الاطفال؟ الاطفال دابا اختي سعيدة تيشدوهم، تيشيروا لهم واحد الجلدة وتيبقاو يحكوا لهم سنانهم بها ملي تيكون تيربي السنان. شوف حنا الجدات ديالنا اش كانوا تيعطيونا؟ خبز. الخبز او التمر باش الطفل تيحك فيها سنيناتو، و même temps هي منفعه بالنسبة ليه، و même temps تيحكي، لان ملي تيكون السنان تيخرجوا تيكون هذيك البلاصة تتاكلو. تتاكلو. فهو en même temps تيحيد هذيك الرغبة ديال انه باش يحك سنان، و même temps تيستافد من شي حاجة تيدخلها الجسم ديالو، احسن من انه الناس اللي تيعطيو لولادهم البلاستيك. فالان ضجه كبيرة نايضه على البلاستيك واضرار البلاستيك على الجسم الانسان، فيعني لا علاقة ما بين البلاستيك والتمر ولا البلاستيك والخبز الكامل. بالفعل، دائما مع الخبز، والخبز اللي كان ملي كنقولوا الخبز كنقولوا الخبز الاسمر، عفوا الخبز الكامل، يعني اللي بالنخاله ديالو. استاذ نبيل العياشي، بالنسبة للخبز اللي تنحطوه، كان يمكننا نحطوه في الفطور مثلا، كنزيدوا له اضافات، يعني ربما كاين اضافات ديال الشوكولا، ربما كاين اضافات ديال المربى. واش كنهرسوه ديك الساعة كنفسدوا ديك القيمة الغذائية ديال الخبز؟ واحسن شيء يمكننا ناكلوا به الخبز هو الزيت البلديه. الزيت البلديه. يعني هذه مسالة اللي هي واضحه. علاش؟ لان اضافه الخبز مثلا، التناول ديال الخبز مع الاغذية الحلوه، مربى مثلا او الشوكولاته، يقدر يكون سبب في ظهور الغازات. لان الخبز لا، ماشي الخبز، ماشي الخبز للاسف، ويقدر يكون سبب في زيادة في الوزن، وراه ماشي الخبز، راه داك الشيء اللي دهنتي به الخبز. فالخبز هو يعتبر من بين الاغذيه، حنا قلنا قبيله، يعني فيه نشويات، فيه الياف غذائيه، فهاد النشويات وهاد الالياف الغذائية تتطلب وقت باش انها تهضم، فملي تنضيف لها السكريات اللي هي بسيطة كالمربى مثلا او الشوكولاته، فهذيك السكريات تتبقى تسنى حتى يتهضم الخبز، وبالتالي تيوقع لها التخمر على مستوى المعده، وبالتالي تيكون هناك افراز غازات. فمن الافضل، يعني افضل شيء، يعني ممكن ناخذ الجبن مع الخبز ماشي مشكل، ممكن ناخذ زيت الزيتون مع الخبز او لا زيت اركان، يعني هذه افضل شيء يمكننا ندوزو به الخبز. ما تبقى فهو يعتبر العسل، ويخرج من بطونها شراب. الزبده. فيه من الاحسن انه يتشرب ماشي يتكال. يعني الله سبحانه وتعالى تقول يخرج من بطونها شراب. يعني يذوب في الماء. او يذوب في الماء، لان يعني كاين فرق كبير ما بين الاشربة والاغذيه. يعني في تصنيف الجانب الغذائي كاين فرق كبير جدا، فالاشربه ماشي هي الاغذيه. فالله سبحانه وتعالى يعني ورانا، ما قالناش يخرج من بطونها غذاء، قالنا يخرج من بطونها شراب. فاحنا ما خصناش ندهنوا به، خصنا نشربوه في اتاي، في قهوة حليب، ولا مع الماء، ولا مع العصائر. ممكن اننا نشربوا العسل ولكن نتفاداو اننا ناكلوه. نفس الشيء بالنسبة للمربى، يعني للاسف من الافضل ان نمشيو في هذا الاتجاه. علاش؟ لان ملي تناخذ الخبز مع الزيت البلديه، لان شوف سبحان الله. الخبز هو قلنا فيه بروتينات وفيه نشويات. نشويات. اشنو اللي ناقصو؟ ناقصو الدهنيات. الدهنيات. هي اللي غناخذ من زيت البلدية اللي فيها غير الدهنيات، ما فيها لا نشويات ولا بروتينات. غتكملها. هنا غنكملوا المواد الطاقية الثلاث اللي غادي يمكننا ندخلوهم للجسم ديالنا، في حين انك ملي غادي تعطيه المربى مثلا وغتعطيه امور اخرى فما غتكونش عندها نفس القيمة الغذائية. اذا في الاخير ضروري ما نذكروا استاذ نبيل العياشي بان هذا الخبز الكامل او الخبز اللي بالنخاله يمكن ان يكون وقاية من بعض الامراض، خصوصا الامراض اللي شائعة الان، ضروري نذكروا بها المستمعين ديالنا. نعم، يعني هذا الخبز الكامل يدخل في الوقاية من الامراض ديال السكري، من الامراض ديال الكوليسترول، من الامراض ديال السمنة كذلك، وكذلك من الامراض ديال القبض ومن السرطانات اللي عندها علاقة بالجهاز الهضمي. الا كان الخبز خبز كامل او الخبز ديال الشعير، لان الخبز ديال الشعير ما درناش عليه بزاف، لان الناس باقي ما عندهمش باقي ما بغاوش يرجعوا للشعير بزاف، فاللي يقدر يرجع للشعير يرجع للشعير. الحاجة الوحيدة ديال الشعير اللي شكوى من الناس انه كيجي قاصح بزاف وكيجي حرش بزاف. ما غيجيش قاصح من شوف، هذه فقط يعني مبررات اللي هي ثانوية. الخبز ديال الشعير يعتبر من افضل انواع الخبز، يليه في المرتبة الثانية الخبز الكامل، ولا مجال للمقارنه مع جوج الانواع الخبز والخبز الابيض. اذا استاذ نبيل، المغاربة كلوا الخبز الكامل، كلوا الخبز ديال الشعير. اذا نصيحة كنتمنى ياخذوها بعين الاعتبار المستمعين ديالنا، وبعد ما قدمنا لهم ابرز الفوائد الصحية للخبز الكامل او الخبز اللي بالنخاله، نترك الاختيار لمستمعينا، اختيار نهائي. لا، انا ما بغيتش نعطيهم الاختيار، انا بغيت نقول لهم سيروا كلوا الخبز الكامل. انت نصحتي، ولكن المسؤولية كتبقى عليهم، هما يختاروا يا اما خبز الاسمر يا اما الخبز اللي ماشي كامل. تنظن اختي سعيدة يعني من خلال هذه الفرصة اللي منحتنا اذاعة ميديا راديو باش ندخلوا في اتصال مع المستمعين ديالنا سواء في المغرب العربي ولا في المغرب ولا في اوروبا ولا في افريقيا، فتنظن ان المستمع يعني بشكل عام هو مستمع ذكي، وهو محتاج فقط لواحد النصيحة باش يعرف الطريق الصحيح. نعم، فتنظن ان يعني انا عندي الثقة الكاملة ان يعني المستمعين ديالنا ان شاء الله، يعني اليوم الجمعة يمكن كاين كسكسو، ولكن ابتداء من اليوم غاد السبت انا مأكد انهم غادي يمشيو للاتجاه ديال الخبز الكامل. حتى الكسكسو خصو يكون اكيد اكيد. نعم، من القمح الكامل. تبارك الله عليك. الصحة والعافية للمستمعين ديالنا، والكسكسو كنتمناوهم يكون صحي كالعادة، كنتمناو كذلك استاذ نبيل العياشي نلقاوك الاسبوع القادم باذن الله في نفس الموعد ان شاء الله بحول الله مع موضوع اخر ان شاء الله.